السلام عليكم، على بالي شباب كلشي راكم، نتمنى ان شاء الله راكم لاباس. توحشناكم توحشناكم، على بالي توحشتونا اللايفات تاعنا، ومرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف. محلنا يسعد بكم ومرحبا بكم جميعا. 58 ولايه. سامحونا اللي ما نريبونديو عليكم، اتصلوا بنا في التليفون، رانا عيطونا نريبونديو عليكم. ومرحبا بكم، رانا جبنا لكم nouveau arrivage، شوية شوية حوايج، زورونا راه عندنا جديد ما قدرناش نحطو لكم هاد الايامات، راه شوية chargé. ومرحبا بكم كامل كامل. ايا وري لهم جديد، اروح صاحبي اروح اروح، ادخل لهم في الموضوع. في البضاعة اللي جبناها عاودنا دخلنا لكم الطاوه هذه، دارت حاله ودارت سيكسي ودارت الباز. هذه الطاوه 3 ب 100,000، هذه في الخشينه كما راك تشوف فيها. voilà مع وقت ال flan، الله الله، مع وقت هكذاك مع فيسك تعرف العقلية. هذه الكبيرة وعندك هذه الصغيرة وعندك هذه صغيرة خلاص، كيما راهم ثلاثة هكذا ب 100,000. voilà trois. وعندنا هذه في الرقيقة شوية ثاني، موديل تاعها ما شاء الله حاجة مليحة بالبزاف. عندنا هذه وحده، عندنا هذه زوج، عندنا هذه ثلاثة. هذه درنا لها ثاني 50,000. زيد voilà واش جبنا لكم ثاني، هذو درنا لهم promotion تاع ال flan. نبغي هذا الفيديو تاع ال partage، هذا promotion على بالي السومري نديرها لكم اليوم. انا نوعدك باللي والله ما تلقايها، ما تلقاهاش officiel، باللي ما تلقاش. حوسي البرج كامل، حوسي 58 ولا ال prix اللي نقولوا لك ما تلقايش complet في ولاية كامل. هذه درنا لها 60,000، هذه واحدة. زيد ها تشوف هذه دايرة ثاني سيكسي كيما راك تشوف في هذا الموديل، ها حاجة ثاني ما شاء الله، درنا لها 50,000 6 كيما راك تشوف فيها. هذه دايرة ثاني حاله. عندنا الموديل هذا، اروح صاحبي قدم لي بشوية واستخبر معاهم مليح وشوفي. هذه موديل ثاني ما شاء الله، هذه في coupe صغيرة، مادام الحليب راه ما كانش استغل الفرصة وحاجه صغيرة. voilà هذه ثاني سمه تحضرنا لها 40,000 6، باطا ب 40,000، حاجة والله غير ما شاء الله. زيد دخلنا لكم هذه ال ovale، ها ثاني سمتها ما شاء الله كيما راك تشوف فيها. voilà هذه ثاني ما شاء الله باهيه بالبزاف، شو حاجة بها تصلح لك ال salade fruits، تصلح لك ما ديري فيها تحلية، تصلح لك كلش. هذه درنا لها 43,000. voilà عندنا طاجين marocain هذا كيما راك تشوف فيه، هذا حجم كبير وطيب ثاني على روحك، موديل ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه. هذا طاجين مغربي marocain هكذا، شو تسعنات على الجزائر. ها هذا الموديل هذا درنا له prix تاعو 75 برك كيما راكم تشوفوا فيه. voilà هذا الموديل. زيد عندنا الموديل هذا ثاني طاجين ثاني طيبي كيما راك تشوف فيه في الكبير، وشوية المغط تاعو جاي هكذا صغير شوية، هذا جاي هابط المغط تاعو. هذا ثاني درنا له 75,000 كيما راك تشوف فيها. voilà زيد عندنا طاس البن هذا طاس البن هذا درنا له solde ثاني 10,000 للطاس، 2 ب20، 3 ب30، 4 ب40، و5 ب50. ومرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم. هذا ثاني طاس 10,000. رمضان كريم، راه عندنا disponible كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله نفوت رمضان امه اسلامية complet وشعب الجزائري كامل بالهنا والصحة، ورمضان كريم من عندي انا. نبغي partage ال maximum، وشرفني حضوركم بالبزاف للمحل. partage partage تدعيم من عندكم، وزورونا، اهلا وسهلا بكم، تهلاو في رواحكم، bye bye.